السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم ميدو من قناة كارتون. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتوني جدا بجد. النهارده الحلقة الثانية من برنامج صراع فضائيين بين تيم. طبعا لو انت مشفتش الحلقة الأولى اللي كانت بتتكلم عن صراع فضائيين ايكو ضد ديتو، ان شاء الله لكم النتيجة. هسيب لكم الفيديو في علامة الاي اللي فوق، اتمنى ان انتوا تروحوا تشوفوه. ولو انت مش عارف البرنامج بيتكلم عن ايه فتعالى افكرك. عمرك فكرت قبل كده مين اقوى فضائي عند بنتين؟ طبعا الاجابه معروفه، الين اكس. طب عمرك فكرت ايه اللي هيحصل لو حصل صراع ما بين فضائيين بنتين؟ مثلا هيمانجثور ضد جيت بلاست، فور ارمز ضد ابتشاك، اي فضائيين يجوا في بالك. طب مين اللي هيكسب ومين اللي هيخسر؟ مين اقوى ومين اضعف؟ مين مميزاته اقوى في المعركه؟ خلاص مش محتاج تتخيل، تعال اتفرج على البرنامج ده وانا هدخلك كل الفضائيين في برنامج واحد، وهخلي فيه صراع ما بين فضائيين بنتين. البرنامج هيكون كالتالي، هيظهر قدامك جدول بالظبط. الجدول ده هيتأهل منه الفضائيين، وده هيبقى الجزء الأول من البرنامج. كل فضائي هيحارب الفضائي التاني، واللي هيكسب هيتأهل الجولة اللي بعدها، وهكذا لحد ما يتفضل في الآخر النهائي، وهيكون ما بين اتنين، واللي هيكسب هيستحق إن هو أفضل وأقوى فضائي في الجزء الأول من صراع فضائيين بنتين، وهيتحط في المركز التاني بعد إليان إكس بالنسبة للجزء الأول. لكن الجزء التاني من البرنامج هيكون من اختياركم انتوا وفضائيينكم انتوا. برنامج صراع فضائيين بنتين قريبا فقط وحصريا على قناة كارتونومولوجي. واعتقد ان انت افتكرت دلوقتي، فالنهارده صراع فضائيين بنتين هيكونوا هيمانجثور ضد ارمادريلو. فقبل ما نبدا متنساش تعمل لايك، تشترك في القناه، وتفعل جرس التنبيهات تخلي الكل، وتابعوا الفيديو. بصراحة المقارنة ديت أنا نوعا ما كنت قلقان منها شوية، وقعدت أرتب لها فترة طويلة جدا إني ما كنتش عارف أخلي مين اللي يكسب في الآخر. بس نوعا ما النتيجة بالنسبة لي كانت غريبة شوية، لأن أنا بالنسبة لي شايف إن فضائيين من أقوى الفضائيين. المهم زي ما أنتم عارفين، في كل حلقة اللي بيفوز هو اللي بيجمع أكبر عدد من النقاط. ويلا من غير كلام كتير فنبدأ بأول حاجة. اول حاجه السرعه. بالنسبه لي قعدت اقيس سرعه الفضائيين في الجري وفي الحاجات ديت، بس اكتشفت ان السرعه هتروح لارمادريلو. ليه؟ لان هو اسرع من هيمانجثور. هيمانجثور يمتلك قدمين صغيرتين، فبالتالي ما يقدرش يجري لمسافات طويله. صحيح هو نوعا ما سريع شويه في الهجوم، لكن لمسافات طويله لا، دي من نقاط ضعف. ارمادريلو اسرع شويه منه في الجري، رغم ان هو بيحمل الدرع اللي على رجله، بس برضه رجله اطول شويه من هيمانجثور، ودي هتديله مرونه اكتر في الجري. القوة، طبعا القوة نوعا ما محسومة شوية، هتروح طبعا لهيمانجثور. طبعا قبل ما تقول لي وارمادريلو عنده قوي برضه في القطار الجسدي، لكن اقول لك على حاجة، هيمانجثور قدر ان هو يهزم اجريجور، وكان معاه قوة ارمادريلو مع الاربع فضائيين التانيين، فبالتالي هيمانجثور نوعا ما اقوى في القطار الجسدي، وكمان ما تنساش ان هو بيقدر يضخم من نفسه، فالنقطة دي هتروح لهيمانجثور. كده تعادل. الذكاء، بصراحة أنا احترت شوية في الموضوع ده بالنسبة للذكاء، بس رغم إن أنا اتفرجت على الحلقات كتير لبنتين وعرفت إن الذكاء هيروح لهيمانجثور. ليه؟ مش حكاية بنتين، لأ، حكاية الفصيلة بتاعت هيمانجثور نفسه. في الكوكب بتاعهم هم أذكى من أرمادريلو، سواء من هروب من المفترس، سواء في الذكاء في أي حاجة، فهم أذكى من أرمادريلو. كمان الذكاء في المعارك، يعني أنا حطيتها كنقطة زيادة، برضو هتروح لهيمانجثور. أنا زي ما قلت لكم هيمانجثور أذكى بكتير. أرمادريلو كان ذكي بحكم إن هو كان مع بنتين، لكن الفصيله بتاعته نوعا ما مش ذكيه قوي. وطبعا زي ما احنا شفنا في الحلقات الاولى من بنتين التيميت الين، ان شخصيه ارمادريلو اللي كانت بره ساعه بنتين اللي بنتين اخذ منه الحمض النووي، كان نوعا ما يعني شخصيه ضعيفه شويه من جوه، مش هنصور. بس زي ما قلت لكم قدراته نوعا ما شبه قدرات انسان بالغ عنده عضلات، فبيقدر ان هو يقاتل بالعضلات ديت. لكن ارمادريلو نوعا ما مختلف شويه بسبب الدرع اللي عليه. كمان ما تنساش ان بطنه مرنه شويه، يعني ارمادريلو يقدر يلف نفسه تقريبا 360 درجه من غير ما يحصل له اي حاجه. كمان بيقدر يلف ذراعاته اكتر من هيمانجثور، لكن هيمانجثور لو عمل كده هيحصل له كسور، فبالتالي النقطه دي هتروح لارمادريلو. الادوات او المعدات اللي عند كل واحد منهم، الادوات نوعا ما هتروح لارمادريلو. عنده ادوات كتير زي الدرع اللي عليه، كمان المضخات اللي على ايده، كمان ايده نوعا ما فيها مخالب، فعنده حاجات كتير هتقدر ان هي تروح له، عكس هيمانجثور اللي ما عندوش اي حاجه يستخدمها غير ديله وقوته الجسديه بس. القدرات،
القدرات برضو هيمانجو عنده قدرات قليله شويه اللي هي القوه الجسديه بس، لكن عندك ارمادريلو عنده قدرات كتير، القوه الجسديه اللي يقدر ان هو يعمل زلازل، الحفر في الارض، قفز المسافات عاليه، كمان الدرع اللي عليه بيقدر يحميه. فالقدرات دي كلها هتروح لارمادريلو. نقاط الضعف عند هيمانجو كتيره شويه. اول حاجه عنده نقطه ضعف من الكهرباء، كمان عنده نقطه ضعف تانية ان هو لو حاجه قويه زي الهايبريد تقدر انها تهزمه بمنتهى السهوله، لكن ارمادريلو نوعا ما في الكهرباء صحيح بتاثر عليه لكن مش زي هيمانجو. كمان ارمادريلو قدر ان هو ينجو من سقوط قصر كامل عليه، عكس هيمانجو لما سقط من الطياره حصل له كسور. فبالتالي شايف ان نقاط الضعف ديت هتروح لارمادريلو لانه عنده نقاط ضعف اقل من هيمانجو. المتانة، او خلينا نقول اكتر اللي هو قدرة الدفاع عند كل واحد منهم. قدرة الدفاع عند كل واحد منهم نوعا ما هتروح لارمادريلو. ليه؟ ارمادريلو عنده دراع قوي جدا يقدر ان هو يحميه، كمان يقدر ان هو ينزل لتحت الماء ومش يتنفس بنسبة كبيرة، بس يقدر ان هو عادي يكون تحت الماء ويحفر لحد ما يطلع، يقدر يستحمل الظروف القاسية جدا، عكس هيمانجو اللي نوعا ما لما الظروف بتتغير بتبدأ ان هو يتأثر بيها وبالتالي تقدر انت تهزمه. فالمتانة والدفاع انا شايف ان هم هيروحوا لارمادريلو. المفترسين انا مش هدي نقطه لولا واحد منهم لان الاثنين عندهم مفترسين والاثنين ما يقدرش ان هم يهزموا المفترسين بتاعهم. وطبعا انا هشرح المفترسين بتاعهم في فيديو جديد عن شرح مفترسين النيمتريكس، بس لسه يعني قدام شويه بس قريب. فالمهم النقطه دي مش هتروح لولا واحد منهم. وفي النهايه زي ما قلت لكم انا كنت متفاجئ شويه من النتيجه، الا ان ارمادريلو قدر ان هو يفوز بنقاط اكتر. بس بصراحه لو هتسالوني عن رايي بجد فانا شايف ان ارمادريلو هيفوز بس في حاله هيمانجو العادي، لكن هيمانجو لو قدر ان هو يطور نفسه مش الالتيميت هيمانجو لكن على الاقل اللي هو التطوير اللي هو يزيد من حجمه وقوته، فممكن ان هو يقدر يهزم ارمادريلو. بس بالحاله العاديه انا شايف ان ارمادريلو اقوى، عنده قدرات اكتر، يعني بيقدر ان هو زي ما قلت لكم يعمل زلازل ويحفر في الارض، بيقدر برضه ان هو يعمل دفاعات من خلال الارض بتاعته، ان هو يخلي يشكل الارض اللي تحته يخليها تطلع قدامه وتحميه. كمان ما تنسوش ان الفضائي ده قدر ان هو يهزم جرافاتاك اللي هو من اقوى الفضائيين، رغم انها ما تعتبرش هزيمه كامله الا ان هو برضه قدر يهزمه. اعتقد ان هيمانجو في حالته العاديه ما يقدرش ان هو يهزم جرافاتاك ولا يقدر ان هو يقرب منه. كمان زي ما قلت لكم ارمادريلو قدر يتحمل الكهرباء، لما سايفون اتحكم فيه قدر ان هو يسعق نفسه بالكهرباء عشان يفقد او يخلي تحكم سايفون ده يروح منه، فبرضه يعني تحمل الكهرباء نوعا ما، عكس هيمانجو مش هيتحمل الكهرباء خالص. فشايف ان ارمادريلو هو اللي هيفوز. نتيجه مختلفه معاكم شويه. وكده عندنا 2 فضائيين اتقدموا معانا في الجوله الاولى وراحوا للجوله الثانيه وهم ارمادريلو وايكو. وطبعا لازم تشوف الفيديو التاني عشان تعرف. كده فاضل صراعين عشان نعرف مين اللي هيقدم معانا الجولة القادمة. بس كده نكون وصلنا لنهاية الحلقة النهاردة. متنساش تقول لي رأيك في التعليقات وتقول لي متفق معايا في ايه مختلف معايا في ايه وكنت متوقع مين اللي هيكسب. قول لي كل آرائك تحت في التعليقات. متنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل جرس التنبيهات. تخلي الكل. زر صفحة الفيسبوك والتيك توك والانستجرام كلها في الديسكريبشن. وسلام.